المثليات، وهو الشذوذ الجنسي واللواط والسحاق والعياذ بالله، وذلك لما ترون من استهداف الأعداء لميل الشباب إلى الوقوع في الفواحش والمنكرات، وهم جنود إبليس، وكما وصفهم الله عز وجل وكما وصف ربنا سبحانه وتعالى: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. في هذه الحلقة سنتناول ونناقش آراء الشباب حول ما يتعلق عن الشذوذ وعن الحرية والمثليات، مدى صحة هذا الأمر، مدى واقعيته في الساحة، وكيف الشباب يعانون مثل هذه الأمور، وكيف يعالج مثل هذه القضايا. هذا واجب دعوي إعلامي مهم للمحافظة على العفة من حيث العموم، وعلى أعراض المسلمين من حيث الخصوص. في هذه الحلقة نستضيف فضيلة الشيخ الدكتور حسن سلمان الداعية المعروف، وسيكون موجها ومعلقا على آراء الشباب في هذه الحلقة. كما نستضيف المهندس عبد الرحمن برهان، وهو أحد الشباب الذين يدرسون في الجامعات المختلطة بين البنين والبنات، والذي حقيقة واقف على مثل هذه الأمور في الساحة. كذلك نستضيف المهندس أيضا أنس بن بيان حفظه الله، وكذلك أيضا أنس في الجامعات، ويمثل أيضا أحد الشباب. وكان حقيقة لولا الحياة لاستضفنا أيضا شابات، ولو حقيقة من وراء كما يقولون من وراء الكاميرات، ولكن لعل فيما استضفناه من الشباب حسبنا. والمقصود هو إيصال النصيحة والتوجيه ومناقشة هذا الأمر، ولعل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في هذه الحلقات، وأن تكون رسالة واعية لكل الشباب والشابات. باسمكم جميعا أرحب بالضيوف الكرام، كما الترحيب موصول بكم مشاهدي الأكارم. نسأل الله تعالى أن يبارك في هذه الحلقة، وأن ينفع بها عباده المسلمين وغير المسلمين. فإلى الحلقة. حياكم الله شيخ حسن، بكم سأبدأ. الشباب مكانتهم وما علاقتهم بموضوع الحرية والمثليات؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله القائل: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. موضوع الشباب في كل أمة يحتل مكانة مرموقة ومكانة عظيمة، والسبب في ذلك أن الشباب هي مرحلة عمرية تتصف بخصائص على مستوى الجانب النفسي والجانب البيولوجي من حيث البنية، يتسم بكثير من الجوانب الإيجابية. فالشباب هو يتسم بالفاعلية، يتسم بالقوة، يتسم بالإبداع، يتسم كذلك بالحيوية، يتسم كذلك بالعطاء بلا حدود. فالمرحلة العمرية بالذات مرحلة الشباب تغيب فيها كثير من الحسابات المتعلقة بالجانب الاستفادة الخاصة. فتجد الشباب إذا تحمسوا لفكرة يندفعون لها اندفاعا كبيرا ويعطونها من أعمارهم بلا حدود، ولذلك هم تجدهم دائما صناع الثورات وصناع التحولات وصناع حركات التغيير. في كل المجتمعات نلاحظ أن الشباب لهم على كل وضعيتهم الخاصة، ومن هذا الباب فقد اهتم بهم الشارع اهتماما خاصا في كثير من نصوص الكتاب والسنة. فقد وجدنا في كتاب الله سبحانه وتعالى الإشارة إلى معنى الحيوية والشباب في الحديث عن موسى عليه السلام وفي الحديث عن يوسف عليه السلام، تناولهما الشارع في مراحل عمرية قبل بلوغ الرسالة وهي العمر 40. فكان بهما الاهتمام. تحدث عن موسى عليه السلام بلغ أشده واستوى، وتحدث كذلك عن يوسف عليه السلام. وكان هذان الشابان في ذلك الوقت يمثلان نموذجا مهما جدا فيما يتعلق بقوة موسى وشجاعته وبطولته وحرصه على قومه في أن يخرجهم من دائرة الاستعباد إلى دائرة الحرية. وكذلك يوسف عليه السلام كنموذج للشاب العفيف الذي لا تقهره الشهوانية ولا تقهره كذلك اللذة العابرة بطبيعة الحال. فنلاحظ الإشارة إلى هذين الرسولين في مرحلة عمرية شبابية، كيف أنهما حولا حقيقة مجرى التاريخ في ذلك الزمان. فموسى عليه السلام
أخرج قومه من دائرة الاستعباد الفرعوني إلى دائرة الحرية والبحث عن إقامة دولة بعيدا عن الطاغوتية الفرعونية. وكذلك يوسف عليه السلام الذي استطاع أن يدير من خلال عفته ومن خلال إحسانه إلى أن يصل إلى مستوى أن يكون رئيس الوزراء بلغة العصر أو وزير المالية كما يقولون، فصار عزيز مصر بعد فترة من السجون والمعتقلات والتآمر الذي مر عليه. جميل. وبالتالي الإسلام اعتنى حقيقة بهذه الفئة العمرية، وأشار إليها كذلك النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي يقول فيها عن حديث أبو هريرة متفق عليه: وشاب نشأ في عبادة الله من الذين يظلهم الله سبحانه وتعالى. أيضا عمليا التجربة النبوية نلاحظ فيها هذا الموضوع، فقد نصر رسول الله صلى الله عليه وسلم في بداية أمره الشباب، يعني في الدعوة حتى أبو بكر اللحظة التي كان دخل إلى الإسلام كان في مرحلة عمرية تصنف على كل من الشباب، عمر بن الخطاب، عثمان بن عفان، فالذين ناصروه في تلك المرحلة هم الشباب. يا سلام. والذين دخل بهم بعد ذلك إلى ساحات الجهاد هم الشباب. ثم كانت اللفتة العظيمة من النبي صلى الله عليه وسلم أنه ينتقل إلى الدار الآخرة، وآخر جيش يجيشه النبي صلى الله عليه وسلم لقتال الروم يكون على رأسه شاب لم يبلغ 20 من عمره، اللي هو أسامة بن زيد. هذه كلها دلالات على اهتمام. طيب شيخ حسن، جزاك الله خير على هذا البيان الجميل الرائع. ما الرابط بينه وبين الحرية والمثليات واستهداف الشباب بالذات من قبل الغرب؟ للأسف الشديد الموضوع فيه أبعاد فلسفية كثيرة جدا. لماذا الغرب أصلا يذهب إلى هذا الاتجاه؟ نعم. يعني هي ليست فقط قضية شباب. يعني صحيح أن موضوع الشذوذ يستهدف به الشباب كمرحلة على كل عمرية، لكن حقيقة من الأشياء الغريبة جدا اللي نلاحظها في السنوات السابقة، هم يبدأون الآن صاروا بالطفولة ولا يبدأون بالشباب. يعني لو قرأت تقارير مثلا اليونيسيف خلال السنوات الماضية، وهي المنظمة الدولية المعنية بالطفولة، حقيقة التقارير مذهلة في أنهم والله يريدون أن يتدخلوا في صياغة الأطفال منذ طفولتهم. وبالتالي هنا الحديث حقيقة عن قضية الحريات. هل في هذه المرحلة العمرية فعلا يستطيع الطفل أن يتمتع بصورة حقيقية في الاختيارات، أم أنك والله أنت تحمله حملا على اختيارات وتوجهه توجيها؟ يعني الموضوع في الطفل ناهيك عن الشباب. بلا شك هم الآن بدأوا بالطفولة. بدأوا بالطفولة. وللأسف الشديد هنالك جملة من القواعد حتى يكون هؤلاء الأطفال تحت هذا الصندوق المكفول. يعني أديك نموذج بسيط جدا. قبل سنة تقريبا في هولندا هنالك طفل عمره 16 عام تظهره منظمة اليونسيف باعتباره هذا الطفل من الذين يراد لهم أن يعبروا عن حقوق الطفل في هذا الجانب، فتقوم منظمة الأمم المتحدة بأدواتها وإعلامها وصفحاتها في الفيسبوك وغيرها في محاولة أن تجعل أطفال العالم حاولوا أن تتضامنوا مع هذا الطفل. وهذا الطفل عبارة عن إيش؟ مثلي. أعوذ بالله. نعم، هو يريد أن يدافع عن المثلية ثم يهيأ له بعد ذلك لقاء مع رؤساء وزراء، ثم يهيأ له بعد ذلك في اجتماع للأمم المتحدة يحضره رؤساء العالم أجمع، وتتاح له الفرصة للمقابلات واللقاءات في محاولة لعولمة الفاحشة. يمكن أن ذكرت في أكثر من موقع في هذه القناة في أن ما يراد هي محاولة عولمة الفاحشة وعولمة الخروج والعياذ بالله عن التشريع الإلهي وعن الفطرة. يعني نحن في السابق كنا نتحدث عن خروج عن الأديان، لكن حاليا لا نتحدث عن خروج عن الأديان، إنما نتحدث عن خروج عن الفطرة البشرية الإنسانية السوية التي يتفق العقلاء جميعا ويتفق أهل الفطرة السوية أن الحياة لا تستقيم إلا بالزوجين. جميل. رجل وامرأة. جميل، جزاك الله خيرا. الآن نتوجه إلى صلب الموضوع مع الشباب. سأبدأ بك يا عبد الرحمن. أنت شاب، برأيك كيف تفهم موضوع الحرية والمثليات؟ يعني أنت كشاب كيف تفهم هذا الموضوع؟ أريد أن أسمع منك ما تفهمه، ما الذي يريدونه هؤلاء، وأنت كيف ترى هذا الموضوع وبماذا تفسره؟ أريد أن أسمع رأي الشاب الذي هو موجود في الواقع في الساحة. تفضل. والله بالنسبة لهذا الموضوع تحديدا، أنا أعتقد أنه يعني يعتمد بشكل كبير على منشأ الطفل أو منشأ الشاب.
إذا كان منشأه صالحا. نحن الحمد لله تربينا في بيئة أشبه ما تكون ببيئة صالحة وسوية، فبالتالي يعني أجد أنه ثمرة هذه البناء السليم الصحيح تجاه كثير من القضايا اللي تواجهنا نحن الشباب مقارنة بغيرنا من الشباب اللي يعني تربوا في بيئة غير صالحة. يعني وجهة نظرنا تجاه المثلية ووجهة نظرنا تجاه أي قضية مختلفة عن ما تربينا عليه وما كبرنا عليه تكون مختلفة تماما عن آرائهم. تجدنا نحن ننفر تماما، ويعني أصلا لا ما يكون في أي تقبل لهذا الفكر أبدا. بس يعني تنظر إلى مثلا بعض الأشخاص وبعض الشباب الآخرين تجد أنه لا يوجد رفض، ولكن لا يوجد قبول، نعم، ولكن لا يوجد رفض. يقول هذا حر، خليه بكيفه، خليه براحته. هذه الفكرة للأسف هي اللي دارجة عند أغلب الشباب، أنه كل شخص حر. نحن سنأتي على هذا الموضوع، بس نريد الآن أنت كيف تفهم الحرية والمثليات؟ هل تفهمه بأنه أمر طبيعي ويعتبر لكل إنسان له حريته، أم تفهمه أنه أنا أفهمه أن هذا شذوذ ولواط وانتهاك لحرمات الله؟ أنت كيف تفهمه؟ نعم، أنا أريد رأيك. نعم، أنا رأيي الخاص أني أنا أفهم أن هناك حدود لحرية الشاب. هي الحرية ليست حرية مطلقة للشباب. ما يبغى ندخل الآن هل له حرية أو لا. أنت ترى أن هذا يعني شذوذ. نعم ترى أنه شذوذ. نعم. ترى أنه يعني انحراف كامل للدنيا. نتوجه لحبيبنا الأستاذ الكبير أنس بيان. أيضا نفس السؤال أطرحه بين يديك حتى أرى رأي الشباب في هذا الموضوع. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الفكرة التي قاعد تطرح الآن هم يريدون أن يغيرون الفطرة السليمة الصحيحة. الله عز وجل يقول في القرآن ايش؟ لقد خلقناكم من ذكر وأنثى. الآن الموضة هذه هي أصبحت جديدة. لا، أنت فسر لي ما معنى الحرية والمثليات في رأيك؟ ماذا يريدون هم؟ يريدون تغيير الفطرة الصحيحة. يبغى يكون لك مثلا أسرة من رجل ورجل، أعوذ بالله، من امرأة وامرأة. فلذلك هذا بلا يعني أدنى يعني الإنسان السليم اللي الحمد لله اللهم لك الحمد لله تربى في فطرة سليمة ودينية يستغرب ويستنكر هذه الأمور. أنا مختلط في يعني أدرس في جامعة مختلطة بين النساء والرجال، فألاحظ هذه الأمور فصرت يعني أقابلها باشمئزاز كبير جدا. صار الموضوع يعني يخليك إذا كان في واحد جالس طيب معك. احنا هذا هو كان السؤال الثاني، ما دمت دخلت فيه خلينا نوضحه. يعني أنتم ترون الآن أن الحرية باعتباركم شباب أن الحرية والمثليات شذوذ جنسي ولواط ومحرم، وأنه مرفوض من قبلكم كشباب. أكيد، نعم، بلا شك. جميل بلا شك. جميل. طيب الآن فيما أنتم فيه واقع الشباب، هل هذا موجود كظاهرة ولا موجود كشيء بسيط، ولا كيف عندكم المقياس الدقيق لهذا الموضوع؟ والله يا سماحة الشيخ الموضوع أصبح بالموضة. أنت يوم تجلس في الجامعة يجي يقول لك والله نفسي أجرب أنا أقرأ وأشوف الموضوع، يقول لك والله يا أخي موضة، أنا ليش ما يعني أجرب الجنس الآخر الجنس الجديد هذا. أي يجي يقول لك والله يا أخي أنا جلست في نقاش مع أحد الأخوان كنت أبادله الكلام وأشوف إيش وجهة نظره. كان يدافع عن صاحبه المثلي، يقول لي يا أخي الله خلق في هذه الأمور، ليش قاعد تستنكر عليه؟ والله بهذه العبارة يقول لي ليش قاعد يا أخي الله غرس في هذه الأمور، يا أخي هو يبغى يتحول جنس الآخر، يا أخي يبغى يجرب يقول لك. طيب لحظة، تعليقكم شيخ حسن فيما قاله أن الله هو الذي خلق فيه هذه، هل الله يأمر بالفحشاء؟ وهل الله خلق فيه هذه الفطرة أن يميل الرجل على الرجل وتميل المرأة على المرأة؟ تعليقكم شيخ حسن. نعم، هو على كل فيما يتعلق بالخروج عن الفطرة سبحان الله أول ما فيه هو انتكاس المفاهيم. انتكاس المفاهيم. أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فهو صراع في حقيقة الأمر بين الطهر والعفاف وبين الفحش وتوابعه. فهو وهذا اللي قصدته في البدايات. ستلاحظ بأن ظاهرة الفاحشة لها علاقة بالمفاهيم. فمثلا الآن الغرب
أعطى مفهوم الحرية القيمة الأعلى والمطلقة. الشريعة سبحان الله أعطت أعلى قيمة في التصورات الدينية قيمة الحق، فجعلت القضية حق وباطل. فإذا كان والله خرج الإنسان من دائرة الحق تحت حجة الحرية ليناقض ما هو حق، نقول له لا، هذا ليس معتبر في الشريعة. لماذا؟ لأننا نحن والله عندنا حق وعندنا إيه؟ عندنا باطل، فما تدعو إليه باطل، وبالتالي لا نحاول أن نلتزم بما تذهب إليه. الأمر الثاني، الله سبحانه وتعالى فطر في الجنسين هذه الفطرة الميل لبعضهما، ولكن ليس من الفطرة ميل الرجل للرجل وميل المرأة للمرأة، هذا انتكاسة. وبالتالي نحن نتعامل مع هذا الشخص الآن بأنه والله هو شاذ ومنحرف وليس سوي، وبالتالي حتى الذين يريدون أن نعتبر أنه والله هذه حالة مرضية، نقول لهم خلاص اعتبروه مريض. هل المريض يعالج أم المريض يجارى فيما هو فيه؟ المريض يعالج. جميل. إذا ما قاله الشاب بأن هذه فطرته يميل إلى كذا، هذه ليست فطرة، وإنما هذه انتكاسة انحراف. أنا أعطيك ليش انتكاسة يا شيخنا بدون قطع حديث. هل الفطرة تحتاج إلى حشد إعلامي عالمي؟ هل الفطرة تحتاج إلى أنك تجيش الأمم المتحدة وأموالها ومنظماتها وقوانينها؟ هل هذا يعني هل الرجل الآن لو كانت الفطرة ما احتاجوا إلى كل ذلك، لكن هم يريدون فعلا توجيه الفطرة، هم يريدون الميل. القرآن سماه ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. فهو ميل وليس هو حالة سوية بطبيعة الحال. طيب عبد الرحمن، نحن يعني سمعنا رأي أخونا أنس جزاه الله خيرا يعني على ما يتعلق بذلك. أعيد السؤال إليك مرة أخرى، مدى تواجد هذه الفكرة بين أوساط الشباب؟ هل هي ظاهرة أم هي يعني موجودة في نطاق شخصين، فتاتين في هذا؟ ما رأيك أنت وأنت تداوم بشكل يومي في الجامعة ولك ما شاء الله الآن 4 سنوات وقريبا نفرح بك تتخرج إن شاء الله، فأعطينا رأيك في هذا الموضوع لأنه صراحة يهمنا. بعدين في هناك سؤال آخر سنسأل، تفضل. للأسف أنه تواجدهم يعني لهم تواجد بين أوساط الشباب، ولكنهم لا يمثلون ولا حتى يعني العشر الأشخاص الذين يتبنون هذه القضية ويعني يمثلون أنهم يعني مثليين أو هم شذوذ. من يقول أنا شاذ أو تقول أنا شاذة قليل جدا، ولكن المشكلة أن من الذي يعني الأشخاص، هو الشخص الشاذ يكون محاط بمجموعة من الأصدقاء، كل هؤلاء الأصدقاء يدعمونه للأسف الشديد، يدعمونه نفسيا، يدعمونه يعني يذكرون له يعني أفصح ميولك، لا تخشى أحدا، أنت في النهاية خلقت بهذه الفطرة، أنت لديك يعني جينات مختلفة عن جينات الرجل ويعني تميل إلى الرجل، فبالتالي افتخر بذاتك وإلى آخره. هذا الدعم الذي يجده هذا الشاذ، تلقاه يعني يشعر بالفخر تجاه هذا الميول، بالتالي يعلنها أمام الملأ، يفصح ويقول أنا شاذ، لا عندي مشكلة، من يحاربني هو المخطئ وأنا الصحيح. هناك أيضا ميل آخر للأسف الشديد، هذا الميل تحديدا هو المنتشر بين الشباب تحديدا، ألا وهو الميل للرجل والمرأة. يقول لك أنا أميل للرجل وأميل للمرأة. أقول له كيف؟ يقول يا أخي والله أنا عندي جزء أحيانا يعني أشتهي مثلا الرجل والعياذ بالله، وأحيانا أشتهي المرأة. هذا للأسف موجود وظاهر، وقليل ما يتحدث عنه، ولكنه للأسف موجود بين أوساط الشباب. تعليقكم شيخ حسن؟ هو سبحان الله أنا أعتقد أن الخطوة الأولى من خطوات الشيطان أن تتعايش مع المنكر. مع الأسف. هذه الخطوة الأولى. يعني كان في الله عز وجل يقول هل في من المنكرين أو لا؟ ولا تتبعوا خطوات الشيطان. نعم. والآن الأمم المتحدة من خلال ما وقفت عليه من تعاليمها هي تسعى تقريبا إلى 4 خطوات أساسية: الحديث عن قضية المناهج والقوانين، ضمان التثقيف الجنسي في أنه هذه الظاهرة ظاهرة طبيعية والناس يجب أن تتقبلها، تثقيف الوالدين لتقبل هذه الظاهرة وأن لا يكون هنالك نفرة، وأن لا إيجاد كذلك ما يسمونه بالبيئات الآمنة لهؤلاء. البيئة الآمنة هي الآن هذه الآن وصلوا إلى مرحلة إنه والله الشخص بدل أن يشعر، الله سبحانه وتعالى المصطلحات القرآنية مهم أن نقف عندما يقول معروف ومنكر، تعريف المعروف وتعريف المنكر. فما تعارف عليه الناس واعتبروه طبيعي سميه معروف، وهذه في الفطرة.
لكن أن يكون هنالك منكر وينظر إليه الناس بأنه معروف، ثم يحيطون هذا الشخص الذي يفترض أن يكون مستنكرا، يحيطونه بالحماية والرعاية والعناية. هذه في تقدير الخطوة الأولى، الخطوة الأولى في التعايش مع المنكرات. وهذه سبحان الله التي أهلكت بني إسرائيل. يعني بني إسرائيل كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. فأنا في تقديري إذا خطى الطالب أو خطى الشاب الخطوة هذه في أنه والله يتقبل المنكر وتعايش معه ولم يأمر فيه بالمعروف ولم يتناهى عن المنكر، بل اجتنب هذا النوع من البيئات، في أنه والله يجب أن لا يكون جزءا من مجموعة بهذا الشكل، لأنه في النهاية سيصنف حتى لو لم يشرب الخمر. يعني مثلا يوسف عليه السلام التي دعته للفاحشة واحدة، لكن لما كان هنالك قبول من مجموعة النساء ولم ينكروا على امرأة العزيز، عدت هذه الفاحشة فاحشة جماعية، يعني المجموعة كلها موافقة لهذا فعد المجتمع كله ساكت عن هذا المنكر. فأنا في تقديري هذا النوع إذا تم التعايش معه ستكون الخطوة التالية، خطوة التي ذكرها الأخ أنس ابننا أنس فيما يتعلق نجرب. نعم. ويبدأ بعد ذلك في قضية التجريب. طيب سنعود لأخونا أنس، هل هناك من منكر لهذا الموضوع أو هو مسلم لدى الشباب والشابات؟ والله يعني البعض ينكر، لكن إذا جيت فاتحتها في الموضوع يبين لك أمور، يقول لك مثلا خليك هذا الموضوع هذا في داخله وهو ماشي معه، يعني يخليك تصل إلى مرحلة أنك يقفل عليك أبواب النصائح. يقول لك والله يا أخي أنا ما أبغى، أنا هذا الميول لقيتها في داخلي صحيح. وأنا ماشي عليه. ويلقى من المشكلة أنك أنت إذا ممكن تنصحه قل أنت صرت واحد، لكن زي ما قال عبد الرحمن اللي يدعمونه اللي حوله كثير فغلبوك، فصار اللي حوله أنت بتسمع النصيحة منه عابر، تقول له والله يا ابن حلال اتق الله وما ادري، يقول لك والله هذا ميولي وما ادري ايش، واللي حوله يقول لا روح احنا ندعمك والدوله توفر لك حقوقك وانت اصلا هذه فطره سليمه، والجنس الثالث هذا ليش ما يستمر وليش ما امشي امشي امشي. فذاك النصيحه هنا ما حيتقبلها. وانا ما اخفيك سرا اللي ينصح من الشباب قل، ما في كثير. النصيحه الان خاصه للي نقصوا من هذه الأمور قلت، فلذلك النصح قل وزاد الداعمين له فانتشر. طيب دور الجامعة عبد الرحمن، هل لها دور في توجيه الشباب في هذا الموضوع؟ والله نتكلم عن جامعتي أنا للأسف ما في أي دور. يعني هم يقولون كأنهم يدعمون مقولة دعوة الخلق للخالق، وكل يعني يستطيع أن يتعايش بما يؤمن به. لا يوجد أي دور لا عند الإداريين ولا عند المسؤولين. ممكن تجد رفض لهذه الفكرة كشخص، يعني مثلا مدير الجامعة أو المسؤول ممكن أنه يرفض هذه القضية كشخصه، ولكن لا يدعمها أبدا، لا يدعم رفضها ولا يعلن إنكارها للأسف الشديد. حتى أيضا في موضوع النصيحة أصبح الناصح هو الغريب، وعدم الناصح وعدم المتدخل في أمور وشؤون الشاذين والمثليين والذين يفعلون المنكرات هو الصح. الذي لا يتدخل في أمور الآخرين هذا هو النموذج الصحيح لدى الشاب، سواء كان في الجامعة أو الشاب في الحياة بشكل عام. الله المستعان. تعليقكم يا شيخ حسن؟ وعلى كل نسأل الله السلامة. طبعا نحن الآن أمام مشروع تتبناه قوة دولية وهي قوة غالبة، وكما يقول ابن خلدون المغلوب، ونحن الآن في حالة المغلوب، مولع أبدا بتقليد الغالب. فبعض الناس يتصور بأنه والله ليس أمام المسلمين الآن إلا الموقف الحيادي أو الصمت أو ترك الناس على ما هم عليه، لأنه كم من المنكرات الناس الآن ساكتة عليها. فكما أنك ترى والله هنالك منكر بين شاب وشابة وتسكت عنه ولا تعيره اهتماما، ستصل بعد فترة أنه والله هذه الأمور فعلا الناس والعياذ بالله تتعامل معها وكأنها معروفا وليست من المنكرات. هذه القضايا على كل تحتاج أنا في رأيي إلى مقاومة مؤسسية قبل أن تكون مقاومات فردية. المقاومات الفردية سيجتاحها هذه العولمة التي تجتاح الآن، لأنه هي لا تتعامل معك الآن بخيارات عادية أنت والله من حقك أن لا، هي تحاول أن تمأسس لهذه الحالة، أن تشرعن لهذه الحالة، أن تجرم من يقول والله هذا منكر. يعني هم الآن وصلوا إلى هذا المستوى. بعد فترة ستجد أن الذين يقولون بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والعفة
ربما يعلقون في المشانق ويقتلون بحجة أن هؤلاء إيه يعني يعيثون في الأرض فسادا، إنهم أناس يتطهرون. وبالتالي هذه الإشكالية الكبيرة أنا في رأيي حقيقة التي تواجه المسلمين. وبالتالي إذا لم تدخل المؤسسات الحكومية والمؤسسات الشعبية والمؤسسات العلمائية في أن تقف سدا منيعا في مواجهة هذه القضايا، أنا أعتقد سيكون الوضع صعب جدا. على كل تشير الآن المنظمات الأممية بأن هنالك يمكن 80 دولة في العالم من أصل 190 دولة هي فقط التي تحاول أن تعاقب وتجرم هذا النوع من معنى ذلك أنت في 110 دولة دخلت في محيط التوقيع لهذه الأمور وأن تراها أمرا عاديا ويدخل للأسف الشديد تمارس طبعا الأمم المتحدة والدول الراعية لهذا الموضوع. صارت كما أنك والله لما بالأمس كان الحديث كان مثلا عن الشريعة وحاكمية الشريعة، لا الآن الفواحش وفرضها فرضا على الناس، وإنهاء حالة التعددية في الثقافات، إنه والله في ثقافة رافضة لا ما من حقك. وببساطة أنا حقيقة كان يزعجني جدا وأنا قبل يومين أتابع بعض المعلقين حول قضايا جزا الله إخواننا في الدوحة وفي قطر، وقفوا سدا منيعا في موضوع المثليين، وإخواننا القطريين منعوا هذا الاتجاه. سبحان الله، وأنا أتابع بعض القنوات الأوروبية فيما يتعلق برؤيتهم لهذه الجريمة القطرية أنها والله تمنع وفقا لعقيدتها ودينها وثقافتها، ما فعلت شيء. كل ما في الأمر قالت والله إذا جئناكم نحترم قوانينكم وإذا جئتمونا تحترموا قوانيننا. والله يا إخوان تعجب من أن المذيعة تقول هذه ثقافة عالمية، أنتم تقفون من قال لك عالمية؟ نحن ألسنا جزء من العالم؟ يعني 1,800,000 ما جزء من العالم؟ ما هي هذه العالم التي تتكلمون عنها؟ ثم جاءوا بشخص يتكلم بلسان عربي فصيح قال يرفعون أعلام الفلسطينيين ويمنعون أعلام المثليين. هل قضية فلسطين أهم من قضية المثلية؟ تصور والله بهذا الشكل. يعني هو في نظره هذا الشعب المحتل المقهور الذي سلبت أرضه ومقدساته ويقتل صباح مساء ويحاصر، هذا في نظره مرتبة ثانية عن عن حقوق المثلية. انظر إلى الانتكاسة كيف تحول. نعم، انتكاسة والعياذ بالله. طيب كان هناك سؤال، يعني أنتم ذكرتم الآن أن المثلي في الجامعات يشجع من قبل زملائه وأن المنكر قليل جدا. نعم. طيب هل هناك أصلا عكس؟ هل هناك دعوة للمثلية من قبل هؤلاء المثليين يدعون غيرهم حتى يكونوا مثليين وشاذين جنسيا ولوطية مثلهم؟ هل هناك دعوة؟ هذا السؤال ستجيبون عليه بعد الفاصل إن شاء الله. مشاهدينا الكرام تابعونا والله المستعان. أجمل وتسابقوا للمكرمات وحلقوا بسمائها ضرا وخيرا أعزائنا المشاهدين، يمكنكم الآن متابعة بث قناة سلام الفضائية عبر قمر سهيل سات على الترددات التالية: اسم القناة سلام تي في، القمر سهيل سات 2، التردد 11310 في، معدل الترميز 30000. أبدأ بسم الله الرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول والآخر الباقي بلا تحول. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، وكما قال الشاعر: الحي حي من حياة لسانه، فإذا أبيد من اللسان أبيد. دائما ما نحرص على الاستماع إلى القصص والحكايات. فرسان شجعان
حيوانات ساحرة، وروايات من أماكن مختلفة، مجموعة من القصص والحكاية الخيالية نحكيها لكم بأسلوب شيق وسهل، ونأخذ منها الدروس والعبر في برنامجكم يحكى أن مع صديقكم عبد السلام ناصر وموفق ناصر على شبكة سلام الإعلامية. أجمل وتسابقوا للمكرمة وحلقوا بسمائنا ضرا وخيرا أمنوا. مشاهدي الأكارم، أهلا بكم في ساعة شباب. عبد الرحمن، أوجه إليك سؤال، ماذا كان الدور عليك ولا على الناس؟ والله كلنا واحد. يقول لكم واحد، الله يحفظكم ويرعاكم. ذكرتم أن يعني الشاذ الجنسي المثلي في الجامعات عياذا بالله يجد تأييد ممن حوله من الشباب، والمنكرين قلة أيضا. هل هناك دعوة منهم أيضا إلى المثليين، إلى أن يكونوا الشباب الآخرين مثليين مثلهم والعياذ بالله؟ بأي صفة من صفات الدعوة؟ يعني هل لهم أعلام ينشرونها؟ هل لهم مجالس؟ هل لهم اجتماعات، لقاءات؟ هل لهم دعوة؟ هل لهم حفلات؟ هل يقومون بهذا أو لا يزالوا بمرحلة صد الإنكار؟ هل هم في مرحلة صد الإنكار أن الناس تشجعهم على هذه المشكلة، أو لا تجاوزوا فصاروا يدعون الناس إلى هذا الموضوع؟ وأنتم ذكرتم الحمد لله أنهم لا يتجاوزون ولو 10%، وأقل من ذلك. يعني يعتبر هي أمور شاذة، شخصين ثلاثة يصفقوا له والعياذ بالله. صحيح. هذا هو الوضع. طيب هل منهم دعوة؟ للأسف الشديد نعم، لأنه هناك مؤسسات ودول ضخمة تدعم هذا الشخص، وبالتالي هو بنفسه يعني في قرارة نفسه أنه يعتقد أنه هو منصور من هؤلاء من هذه الجهات. وهناك دعوتين هم يعني يفعلون هذه الدعوة إلى المثلية بطريقتين، إما بطريقة غير مباشرة وهي إظهار الشكل بشكل مبالغ فيه أن أنا والله مثلي، بمعنى تجد أنه هناك مياعة في الكلام، تجد هناك يعني سبحان الله سماهم في وجوههم، يعني يتبين لك أن هذا الشخص ليس شخص سوي، مقزز جدا، منظر يعني للأسف الشديد يعني لا تستطيع أن تراه ولو ل10 ثواني. هذه دعوة غير مباشرة، يقول أنا مثلي، فيفصح كل المثليين عن يعني هوياتهم وعن ميولهم. الدعوة الثانية تجده في وسائل التواصل الاجتماعي بكثرة، يدعم المنشورات التي تدعم المثلية، ينشرها بشكل مباشر بشكل مستمر. الأمر الثالث تجده في كل محفل يدعم المثليين، والكاميرا جاهزة ويصور، والمظاهرات التي تكون مثلا في الشوارع تجده من السباقين إليها. فيعني الموضوع تجاوز مرحلة صد الإنكار بشكل كبير. الآن أصبح الدعم والدعوة الناس المثلية ظاهرة للأسف الشديد. طيب هل يعني أنتم سبق أن حاورتم أحد من المثليين الذي حقيقة يدعو إلى هذه الفاحشة؟ هل حاورتموه أستاذ أنس؟ وما هي أدلتهم لإقناع الآخرين بالشذوذ الجنسي والعياذ بالله والدخول في هذه الفاحشة التي تخالفها الفطرة السليمة؟ والله في أحد الدول جاني اتصال ودعيت إلى مقهى، فتممت القضية وألهمني الله عز وجل قبل الخروج إلى المقهى بالنظر في جوجل ماب
ابغى اشوف المقهى واشوف ايش قصته. فدخلت ولقيت ان هذا المقهى ما يجلس فيه مقهى مخصصين الا للمثليين فقط. اعوذ بالله. والله العظيم. يا لطيف. فدخلت. وانت ايش وداك هناك؟ انا ما رحت. انت ايش وداك هناك؟ اديك بالقصه الان. تمام. فنظرت في القضيه فتراجعت. عودت الاتصال بي، قلت انا وين رايحين احنا؟ قال لي والله هذا المقهى وما ادري ايش زي كذا. قلت لا المقهى هذا انا اروح له، تعال. فجيت وطلعت معها في السياره، فكنت اتحاور معه، قلت انت كيف تبغى تاخذني الى هذا المكان؟ قال لي ايش المشكله؟ قلت كيف ايش المشكله؟ هذا المطعم ما او المقهى هذا ما يجلس فيه الا المثليين وما شابه ذلك. فقال لي ايش المشكله طيب؟ فقعدت اخذ واعطي معاه، لقيت انه هو اصلا مقتنع بالفكره. والعياذ بالله. مقتنع ويدعم لهم. هذا راعي تاكسي؟ لا، هذا واحد يعني بدون ذكر اسماء يعني. انا قعدت اتحاور معه يعني، فاكتشفت انه هو مقتنع بالفكره وهو اصلا داعم لهم. فجيت قلت له ارجع معايا من اول. ايش في؟ يعني الرجل انا اذكر انه كان يعني ملتزم. اي يعني كان مستقيم وكان يعني متدين بشكل كبير جدا. قلت ايش اللي صار؟ كيف؟ فقعدت اخذ معه في الكلام، اكتشفت ان له صاحب تعرف عليه في مرحله دراسيه وسحبه الى ان صار انه يروح معه الى هذا المقهى. طيب كيف قدر يقنعه؟ يعني هذا الامر حقيقه يخالف الرجوله. اكيد اي انسان رجل عادي يمشي في الشارع ما يقبل مثل هذا. هذا كيف انتكست فطرته وصار انه يوديك المكان هذا بل ويناقشك؟ هو سحبه، صار يدعوه الى هذا المكان. جاء المره الاولى استنكر، المره الثانيه دخله في محيطه. هذا اللي قاعد اقول انا، البيئه صار يدخل معه، اقتنع حبه الى ما صار هو يروح. فقال انا يعني تطور الامر، بدل ما هو يعني وقف الامر عنده، لا صار لا، قال ليش انا والله ما اجيب انس واجيب عبد الرحمن واجيب مدري مين، لا ادخلهم معانا في الموضوع. فبدا يدعو غيره. اي نعم. حتى يكون يعني ودوا لو تكفرون كما كفروا تكونون سواء. ايوه. صار يروح، قال لي اخذت الى هذا المقهى وجلست فصار يعني يجلس هو قدامي وانا اجلس قدامه، والمحيط كله مثليين ولهم اماكن مخصصه لهم. هذا الدعم وقله النصح قاعد يولد انهم قاعد يتوسعون حبه. فلذلك لقى الجراءه وقوه الوجه مع احترامي الشديد انه يجي يفاتح اي واحد في الموضوع. يجي يجلس معك يقول لك ليش ما انت ما تصير كذا؟ ايش المشكله؟ انت لك حقوقك اصلا. من نثق في وجهك اذا كانت الدول معك؟ ما تتكلم. انا والله عندي حريه شخصيه، جنس ثالث، ليش ما اجرب؟ روح يقول لك احنا وراك، وحنا ترى جروب كامل ندعم، وهذه اماكننا موجوده في الموقع الفلاني والمدري ايش، وعندنا على التواصل الاجتماعي موجودين، وعندنا جروبات على السناب شات على طيب تويتر. هل مثلا ناقشتموهم؟ طيب غضب الله عز وجل، الآخرة، العذاب، الله لا يسكت على مثل هذه الأمور، ما جبتم طاري هذه الأمور أبدا؟ لا أكيد طبعا. فتحناه في هذا الموضوع، يقول الله يا أخي الله يغفر الذنوب جميعا، هذه طبعا الله يغفر. وأقول له إن الله شديد العقاب، يقول الله إن الله غفور رحيم. أقول له من الحالة هذه أنت مخالف للفطرة. قال لي كيف مخالف للفطرة؟ هذه حرية شخصية. قلت لا، هذه حدود الله عز وجل، بعيد عن حريتك الشخصية. حريتك الشخصية في ملابسك، في دراستك، اختيار تخصصك. أنت لا قاعد تخالف الفطرة. قال لي لا أنا غير مقتنع وما أدري. سبحان الله، والله أنا أذكر أنه كان ملتزم والله العظيم. هذا اللي يعني، فقلت سبحان الله، والله الله يثبت قلوبنا، والله الله يثبت قلوبنا. شيخ حسن، ما أدري ماذا أقول، تعليقكم، علما أن بعضهم ملحدين أو ملحدون، أريد أن أربط بين بعضهم ملحدون، وهذه النقطة اللي دائما تذكرها لنا شيخ حسن في هذا الموضوع. هنالك حقيقة مقولة مهمة جدا لأحد المفكرين الإسلاميين، عاش في أمريكا لفترة طويلة جدا، وتصور سبحان الله مآلات الحالة الأوروبية، وهو الدكتور عبد الوهاب المسيري، من الشخصيات التي عاشت في أمريكا وتنبأ سبحان الله بما سماه بالشذوذ البروتستانتي. ويقول كل الدكاترة الذين كانوا يناقشون رسالتي يقول هم بروتستان. فأنا ذهبت بعيدا، قلت لهم يا أخي أصلا مشكلتكم ليست الجنس،
قال إذا رأيت الغربيين يتحدثون عن الجنس هكذا مقولته، يقول أنسى الجنس، أبحث عن جذور هذا الموضوع. ستجد لهم إشكالات نفسية وإشكالات عقلية وإشكالات معرفية. وهو مثلا مثل هؤلاء يرى أنه والله يا أخي أنا حر في نفسي. هذه المقولة، مقولة أنا حر في نفسي، هي طبعا من المقولات اللي هم الآن يروجون لها بأن أنت تفعل ما تشاء. ليش؟ لأنه والله هم قدموا فلسفة الحرية كما ذكر. وهل فعلا الإنسان حر في نفسه؟ هذه ما أنت أوروبا يا شيخنا نحت الإله. هنالك ثلاثية أنا دائما أشير إليها، ثلاثية الله الإنسان الطبيعة. نحن هكذا ننظر إلى الأمور. الله على قمة هذا الكون، هنالك الإنسان الكائن المكلف المستخلف المكلف بالعبادة والعمران، هنالك الطبيعة المسخرة لهذا الإنسان. هم قالوا لا، الله نحوه. معادلة الله هذه منذ القرن السابع فدعوا إلى الإلحاد، اعتبروا وجعلوا له ميزانيات ضخمة جدا. صارت الآن سبحان الله مسألة ثلاثية: الإلحاد، الشذوذ، تفكيك الأسرة. لاحظ، الإلحاد هي أرضية معرفية للشذوذ، يعني مجرد ما هذا الشاذ صار ملحدا لا تستطيع أن تتكلم معه من منطقة الحلال والحرام. بمجرد أن تفكك الأسرة لا تستطيع أن تتكلم معه بمنطقة الأسرة وجانبها الاجتماعي والعيب والقصص هذه. فإذا هم دمروا فيك الفطرة وقصة العيب وقصة إنه هذه قضية لا تليق بالأسرة ولا تليق بالأهل والبيئة الاجتماعية، الوالدين لا يتقبلون ذلك. يعني أنا مرة أشاهد واحد من الإخوة، واحد من الشخصيات الأوروبية، أتوا إليه بولده وهو شاذ وقد تحول، والأب يبكي بدموعه وهو نصراني. فهو ينظر إلى، قال ما توقعت، يقول أن أنتظر هذا اليوم الذي يتحول فيه ابني إلى هذا المستوى. فهم حقيقة هذه الثلاثية الخطيرة: إلحاد، إنكار وجود الله سبحانه وتعالى، تفكيك الأسرة، لأن الأسرة تلعب دور كبير جدا في تشكيلة بنية الطفل بطبيعة الحال، حتى ولما يكبر هو يعيش في نهاية المطاف. فهم فككوا الأسرة. لاحظوا الآن، وهذه مسألة مهمة جدا، لاحظوا اللعيبة في الدوحة. هل رأيتم شاب أوروبي غربي جاء بأمه أو أخته؟ مقطوعين تماما، لا تكاد. انظر إلى المغاربة، أول ما يحصل لهم حالة الانتصار الأمهات ينزلن على إيه؟ على أبنائهم. يا سلام. فهو في حقيقته كان حالة صراع قيمي بين قيم الأسرة المترابطة المتماسكة، الشاب الذي لا زال يقبل قدم أمه في العالم العربي الذي هو مهما كبرت أمه فهي بالنسبة له سيدة. يا سلام. وبين مجتمع ذهب ليضع أمه في إيه؟ في دار العجزة حتى تموت ولا يلتفت إليها. وربما لا يراها السنين الطوال، وإذا جاءها في السنة مرة واحدة ليزورها ويعطيها وردة ويوم الأم وما يوم الأم، انتهى الموضوع. فنحن حقيقة هذه الثلاثية: إلحاد، تفكيك أسرة، شذوذ، هي الآلية الآن التي تعمل في عولمة الفاحشة ومحاولة شرعنتها وحمايتها بالقانون. جزاكم الله خيرا. هل الفتيات ينتشر فيهن هذا الموضوع عبد الرحمن في داخل الجامعات أو هو بين الشباب فقط؟ لا، للأسف أنه بين الجنسين، بين الفتيات وبين الفتيان، والانتشار بينهما سواء. يعني حجم الانتشار بين الفتيات تقريبا مساوي لحجم الانتشار بين الشباب، بينما ممكن الشباب بحكم أنه الرجل دائما هو أجرأ على إظهار ما يصح عنه، وبالتالي تجد أنه هذه القضايا يدعمها الشاب أكثر من الشابات. ولكن عندما تنظر إلى خبايا الأمور تجد أنه أيضا الشابات يعني يدعمون هذه الفكرة، ويتبين لك هذا الأمر من خلال السوشيال ميديا. السوشيال ميديا يعني الإظهار غير مباشر، إنما هو خلف ستار، خلف الجوال. وبالتالي في السوشيال ميديا، في تويتر، الشابات والفتيات اللي يدعمون المثلية يعني أعدادهم كبيرة جدا ومهولة، لأنهم يعتقدون هذا هو المنبر. بس قد يكون هذا أيضا من تصرف بعض الإعلاميين أو الفيسبوك نفسه والجهات يعني تظهر لك أنه العدد كثير وهو في الحقيقة قلة. يعني أنتم الآن بشرتمونا أن على مستوى جامعة فيها 40,000 45,000 طالب لا يمثلون حتى ولو 5%. أقل. نعم. أقل من ذلك ما يذكرون. يعني هذا الحمد لله بشارة في الواقع. لكن لما تدخل في وسائل التواصل الاجتماعي تجد أن العدد مهول، وهذا حقيقة من تصرفات هؤلاء المجرمين. طبعا يعني أنا حقيقة أتأمل في قوله تعالى: ألم ترى أن أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فهم والعياذ بالله يتبعون الشياطين
ويطيعونهم من أجل أن يكون كل الناس مثلهم. ومع الأسف أن قضية المثلية والحرية والشذوذ واللواط قائمة على القيادات مع الأسف من العلماء والدكاترة والوزراء، ولذلك هم الآن يعني جعلوا له ميزانيات ضخمة له، لذلك نعلق وأنت موجود الشيخ حسن. لكن هذا الذي حقيقة يؤسفنا، فينطبق عليهم قوله تعالى: ترى أن أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. عبد الرحمن، هل واجهتك مشكلة مثل هذه؟ هل دعيت إلى مثل هذا وكيف عالجتها؟ والله الحمد لله أنا يعني ما قد واجهني يعني موقف مباشر مع شاذ إلا مرة واحدة في السنة الأولى من الجامعة. كان لي يعني كان للأسف صديق، وما هو صديق، هو فقط زميل في الجامعة. فكنت يعني أنا أرى أمامي رجل، فكنت أتعامل معه على أساس أنه رجل. بدأنا السنة يعني بطبيعة الطلاب يساعدون بعضهم البعض. اكتشفت أنه بعد مرور الوقت بدأ يعني ينخفض التواصل معي بشكل ملحوظ جدا. بدأ يتعمد عدم الكلام، بدأ يتعمد الانسحاب من أي محادثة بشكل مباشر إلى أن انقطعت تماما. فأنا استغربت، يعني هو كان يعني من ألطف الأشخاص اللي قابلتهم، فجأة كذا انتكس وتغير. فما ألقيت هذا الكلام بالا. وبعد ذلك بعد فترة قيل لي أنه هذا والله في هذه الفترة تحديدا تحول إلى المثلية، وأعلن أنه شاذ. ما أعلن أنه شاذ، ولكنه بينه وبين نفسه وبين أصدقائه المقربين قال أن أنا أصبحت مثلي وأنا ما أستطيع أجلس مع هؤلاء الشباب وإلى آخره. فكون يعني مجموعة من الأصدقاء كلهم الفتيات، أنهم زي ما تقول يشابهونه في الميول وقريبين من ميوله. لا، لأنه يعني الفتاة تحولت إلى رجل؟ لا، هو تحول إلى الفكرة. هو يعتقد دعات لي فكرة واحدة. أيوة، هو الفكرة يعني دعات لي فكرة. نعم، إخوان في الموضوع. هو يميل إلى شاب وهي تميل إلى شاب، فبالتالي هذه الفكرة اللي جمعتهم. هو يميل إلى شاب، نعم، فانتكست فطرته، نعم، وهي تميل إلى شاب بطبيعتها الفطرية السليمة. نعم. إنا لله وإنا إليه راجعون. ماذا نعلق في هذا يا شيخ حسن؟ والله مؤلم. نعم، مؤلم للأسف. تعليق. أولا نحن حقيقة محتاجين في تقديري في عالمنا الإسلامي تحديدا إلى مزيد من الوعي ومزيد كذلك من حركة الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، لأنه الآن ما عدنا حقيقة دعوة إلى التدين بقدر ما نحن في حاجة إلى دعوة إلى الفطرة. يعني وصلنا إلى مرحلة كما قال أحدهم: حصوننا مهددة من داخلها. يعني أنت الآن لا تتكلم فقط عن قضية دينية إنه ممكن الواحد يأخذ ويعطي فيها، بقدر ما أنت الآن حالة انتكاسة في موضوع الفطرة. والفطرة في حقيقتها تحتاج إلى حماية بشكل كبير جدا، تحتاج إلى حماية من الأسرة، تحتاج إلى حماية من المدرسة، تحتاج إلى حماية من الجامعات. وحقيقة الواحد إلى الآن مطمئن إلى حد ما في إنه والله لم تتورط كثير من الدول الإسلامية في التوقيع على هذه القضايا. ويمكن لو جئنا حتى إلى تركيا التي في فترة من الفترات تورطت في توقيع على الاتفاقية، وكانت تسمى للأسف الشديد اتفاقية اسطنبول. ثم الحمد لله قبل سنة تقريبا الرئيس أردوغان جزاه الله خير ألقى هذه الاتفاقية، وطبعا قامت عليه الدنيا ولم تقعد. نحن محتاجين حقيقة إلى موازاة ما يمكن أن نسميه، إذا كان والله هنالك اتفاقيات ما يسمونه الآن بمجتمع الميم، فعلينا نحن أيضا أن ننادي بمجتمع العفة، وأن تكون لنا اتفاقيات لتحمي شعوبنا على الأقل وتحمي مجتمعاتنا. بل ويمكن في تقديري هذه القضايا أن يتفق معنا فيها كثير من غير الغربيين. يعني حتى هذه اللحظة والحمد لله هم يحاولوا طبعا أن يشرعنوا المسألة عالميا ويقولون هي حالة عالمية. هي ليست عالمية حتى الآن، هي حالة غربية وثقافة غربية. إذا كان والله الرئيس بوتين يقول والله هذه حالة غربية، الرئيس الصيني وراه 2 مليار تقريبا من البشر يقول هذه نحن مجتمعاتنا لا تعرف هذا، ويجرمون هذا الوضع ولا يعترفون به. مع الأسف الآن أخبروني الشباب أن الرئيس الأمريكي نعم يقر زواج المثليين ويوقع عليه بايدن. نعم، هذه طبعا للأسف الشديد دولة العهرة العالمي هذه طبعا بطبيعة الحال هي الآن من تتزعم الحضارة الغربية، وترى أن الحضارة الغربية تذهب الآن في هذا الاتجاه. ولكن يمكن هذه بداية لمن أدرك حقيقة السنن، هذه بداية الانحدار وبداية الانحطاط، لأن الله سبحانه وتعالى علمنا في كتابه عقوبة هؤلاء، فإن الله سبحانه وتعالى يجري عليهم من العقوبات
التي ربما لا تخطر على بال. وواحدة من العقوبات الإلهية التي الآن هم يعيشون فيها العذاب الكبير جدا النفسي الذي يعانونه بسبب غياب الحاضنة الأسرية. يعني تصور أنت، ويريدون أن يكونوا الناس كلهم هذه هي ودت الزانية لو زنت كل النساء، هذا الإشكال. هم يريدون هذا الوضع. يعني هو تلاقيه أصلا مثلي هذا المجرم هذا، لما تجد رئيس وزراء وزراء عنده، لا هو تلاقيه أصلا ابن زنا، نعم، وليس له أب وليس له أم، صدق، تلاقيه هو أساسه هكذا، صحيح. فيريد من خلال سلطته أن تكون الناس كلها مثله. هم الآن ما يورطهم شيخنا، ما يورطهم الناحية الدينية، هم الآن يخشون أمة الإسلام بشكل كبير. يعني الآن التغريدة اللي ذكرت، هذا الطفل الذي طبعا احتجت عليهم كثير من الدول الإسلامية والعربية وقالوا لهم تريدوا أن تتخذوا من منصة اليونسيف في تقرير قضايا ليست محل اتفاق، فحذفوها من المنصة العربية وتركوها في المنصات الأخرى. في دقيقة واحدة، ماذا تنصح الشباب والشابات؟ أنت الآن منبر يشاهدك عدد كبير بمثل هذه الأمور الآن، كما أنت رأيت خطورتها وشفت الأخ هذا الذي أخذك إلى المقهى وأنت فوجئت إلى آخره، نصيحتك للشباب. والله أنا أقول كثرة الباطل لا يجعله حقا. يا سلام. كثرة الباطل وكثرة وقوف الإعلام حكمة. كثرة الباطل لا يجعله حقا، حكمة. صح. طيب احنا نبغى نصيحة للشباب، ما نبغى حكم. يؤتى الحكمة فقد خيرا كثيرا. هذه البداية بس. استنادا على هذه الحكمة يا عمي، الشباب الآن يوم عرفوا إنه في دعم لهذا الموضوع، رأوه أمر سليم، كأنه حق، أي كأنه حق وهو باطل. أي. فأنا أقول تزودوا من التقوى، ويعني حافظوا على صلواتكم، والله بالرفقة الصالحة، واختيار الصديق. والله هو يعني أغلب القضايا اللي وقفت عليها هذه ألقاه متأثر عن صديق له. فالصداقة واختيار الصديق الصالح في هذا الزمن لازم يعني تختاره بدقة، لأنه هو من سيعينك. جميل. نصيحتك للأسرة، للأبوين، يعني إذا كان فيهم والعياذ بالله مثلي أو مثلية، نصيحتك لهم. والله يبدون ينصحونه ويحاولون يعني بقدر المستطاع أنه يعيدوه إلى ما كان عليه سابقا، لكن الأمر يا عمي والله أنا ما أستطيع أنصح بهذه. الموضوع ما هو بسهل صراحة، الموضوع ما هو بسهل أنه يعني يكون أحد أبنائك يتحول إلى الجنس الثاني، صدمة في الأب والأم، الله أعلم كيف يتعاملون معه. خاصة يعني خليني أذكر قصة على السريع، يعني في بلاد السويد أذكر لي قريب كان يقول لي كان جاري ملتزم، فجو في أحد الأيام سحبوا منها طفلة وقالوا هذا لازم يدرس في المدارس السويدية اللي تلزم الابن منذ الصغر أنه يتعلم الحرية ويتعلم الجنس الآخر، إلى أن أصبح هذا قريبي يبغى يتزوج، فقال أنا والله هذه البلاد لن أستطيع أني أكمل فيها، أنا عيالي كيف بربيهم على هذا الأمر. صدم يعني. صدم وخرج من هذه البلاد. شكرا لك. الله يكرمك أستاذ أنس. نصيحتكم للشباب والشابات عبد الرحمن من خلال واقعكم في الجامعات، يعني نريد نصيحة للشباب ونصيحة للأبوين. طيب والله نقول يعني النصيحة الأولى للشباب، كوني أنا أعاشر هذه الفئة، أنه أهم شيء بصراحة يعني تأثير الشباب على الشباب أكبر بكثير من تأثير الموجهين والمربين على الشباب، إذا كانت بالأسلوب الصحيح وإذا كانت بالأسلوب الذكي الذي يعينك الله عز وجل عليه. أنا أقول أولا لابد أن يقتنع كافة الشباب أنه هذا منكر، لأنه للأسف الشديد هناك بعض الشباب الذين لا يعني لم تصلهم فكرة أنه هذا الأمر هو منكر، لا يعتقد أنه منكر. لماذا؟ لأنه طغت فكرة أن هذا الشخص حر على فكرة أنه هذا الأمر هو منكر، فبالتالي لابد أن يقتنع الشباب أنه هذا الأمر منكر. ثانيا لابد أن يتسلح كل شاب بالعلم ولو بأقل الأدلة، ولو أن يعرف قصة قوم لوط، ولو أن يعرف الأدلة التي تحرم هذا الجرم وهذا المنكر. الأمر الثالث لابد أن ينكر في كل موقف يصادفه أمام مثله، لابد أن ينكر، وإن كان
انكار يعني لمجرد الذهاب من المكان، زي ما ذكر اخوي ابو صقر، اول ما شاف انه هذا المقهى يدعم المثليين مباشره يعني رفض ان يجلس في هذا المكان. هذا الفعل وغيره من الافعال الاخرى لابد ان كل شاب لو انكر على شخص ما او على شاب ما او على فعل ما، انا اعتقد انه راح يكون لها تاثير كبير بين اوساط الشباب. اذا وجدوا محاربه منا نحن تجاههم ونحن في نفس الفئه العمريه سوف يعني يتدعون باذن الله. للوالدين والله ما ادري صراحه ماذا اقول، يعني تقصد انه لو صادف احد الوالدين انه احد ابنائه ابتلي بهذا الامر او وضحت هناك يعني ظواهر ممكن يبتلى به؟ والله الله المستعان. يعني انا اعتقد انه يعني احدى مداخل الشباب، احدى مداخل الوالدين على الشباب، كوني انا يعني ممكن يكون في نفس العمر، انك انت تبدا تصارحه بكافه الامور وتصل الى انه يصارحك بكافه الامور. لابد ان يعني يصارحك الابن، لابد ان يصارح الابن والده بكافه الامور التي يؤمن بها والتي يصحها لاصدقائه، حتى يستطيع الوالد ان يتعامل مع القضيه بشكل صحيح. شكرا عبد الرحمن برهان. دكتور حسن سلمان، ما خاتمتكم لهذا البرنامج؟ وجزاكم الله خير، افدتم واجدتم، وحقيقه يعني ما اخذنا ولا حتى ربع النقاط التي كنا نريد ان نذكرها، لكن فيما ذكر نسال الله تعالى ان يبارك. خاتمه في 30 والله يا اخي في 30 ثانيه. 30 ثانيه. الله عز وجل يقول: ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ويذكر الله تبارك وتعالى بأن قوم لوط كانوا يأتون في ناديهم المنكر، وأنهم أتوا جريمة لم يأت بها أحد من قبلهم، وأنهم في نهاية المطاف نزل عليهم العذاب، وعذاب لا مثيل له. يعني جمع الله عليهم بين الخسف وبين العذاب الذي أيضا أنزله عليهم من السماء. فهي حقيقة جريمة كبيرة جدا، نحتاج فيها إلى نوعين من العلاج حتى نكون اختصر الكلام. نحتاج فيها إلى جانب تربوي وتعليمي وتنشئة، وعلى الأبوين أن يتابعا أبنائهم من بدايات الشيء، لأنه قبل أن يتورط الشاب، لأنه إذا ذهب وتورط، والمسألة تبدأ بالأفكار، أنه والله في البداية يناقش أنتم مالكم ومال هذه الأمور، وأنت خلي أنت هنالك جلسات تحاور بينك وبين أبنائك لتفهم طريقة التفكير، لأنه إذا فهمت طريقة التفكير سيؤدي بك ذلك إلى معرفة سلوك هذا الشاب وإلى أين سيذهب. فإذا تعزز عنده والله موضوع الفطرة، وأن والله الرجل رجل والمرأة مرأة، يعني سبحان الله نحن الآن وصلنا إلى مرحلة والعياذ بالله. النبي صلى الله عليه وسلم يعني ذكر بأن والله ستكثر الفواحش حتى إن أحدكم لا يأتي المرأة على قارعة الطريق فيكون أمثلهم طريقة الذي يقول لو نحيتها عن الطريق قليلا. يعني هذه إذا كان هذا نعم، لذلك كان المفترض يكون حديثنا اليوم نعم. علاقة الشاب بالشابة نعم. بالحرام، صحيح. كيف نعالج هذا؟ أي فالآن أصبح يقول لك خليهم، أيوة، هذول على الفطرة الآن مصيبة. أي نعم والله مصيبة. يقول لك الآن هذه فطرتها، نعم. هذا فطرته. سبحان الله. يعني هذه الطريقة رغم أن هذا منكر، لما يكثر المنكرات. يعني سبحان الله شيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله لما مر على التتار وهم يسكرون ويشربون، فبعض تلامذته أراد أن ينكر عليهم، قال دعهم فإنهم إن أفاقوا قتلوا المسلمين. فالآن كما تفضلت، الآن بعض الناس يقول لك والله يا أخي الشاب كون عنده ميول نحو البنت جيد، لأنه هو يخشى أنه والله يذهب إلى في هذه الفترة. هذا الإشكال. فنحن على كل محتاجين إلى الرعاية التربوية، ومحتاجين كذلك إلى شغل مؤسسي تقنيني، وهو أن تقوم الدول الإسلامية بتجريم هذه الظواهر. ثم التجريم بطبيعة الحال هنا حتى تكون عند البعض طبعا كلمة التجريم نفسها بيخافوا. التجريم يعني أنه والله هذا الفعل فعل غير صحيح، ويجب بعد كده أن يعالج كيف؟ قد يبدأ بالتربية والتنشئة والمتابعة والعزل والسجن وغير ذلك وغيرها من العقوبات على كل. فنحن محتاجين إلى هذين إن شاء الله الأمرين. أضف إلى ذلك محتاجين بعد ذلك إلى ما يمكن أن نسميه بعولمة الفضيلة وليس. شهدتم حقيقة هذه الحلقة الماتعة وآراء الشباب ويعني وأخبار. الحمد لله سمعنا أن النسبة قليلة جدا، لا تكاد تتجاوز 2-3%، بل هذا يعتبر عدد كبير حقيقة في الجامعات، وإنما هم فعلا شواذ، يعني شواذ وعددهم قليل ولله الحمد والمنة.
ورأيتم أنه ليس لديهم أبدا لا حجج ولا براهين لتأكيد هذا الموضوع، وإنما هي كلها يعني يتقوون ببعض الدول القوية التي يعني تنشر هذا. ولذلك نحن من هذه الجهة الحمد لله نسعد، وحقيقة نحمد الله سبحانه وتعالى أن العدد قليل، ولكن حقيقة الخطر الذي يهدد الأسر ويهدد الشعوب بهذه الأمور إن سكتوا فإنها حقيقة يعني كارثة عظيمة، والله عز وجل لا يرضى. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر. ستحل بنا مصائب وتحل بنا العقوبات إن سكتنا على هذا. ولذلك من هنا ننادي الحكومات أن تتقي الله عز وجل في شعوبها، وإلا فستكون كارثة، فإن الله تبارك وتعالى عقوبته عظيمة. وإذا غضب سبحانه وتعالى ونزل، نسأل الله العافية والسلامة، نعوذ بالله من غضبه، ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ثم أيضا نخاطب الشعوب أن لا تسكت على مثل هذه الرذيلة، وعليهم أن ينكروا بكل وسائل المتاحة للإنكار. وننصح أيضا الشاب يجب أن يكون عنده غيرة لدين الله عز وجل، ويكون عنده قوة في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ويتحاور مع هؤلاء الناس ويذكرهم بالله، لا يكون ضعيف، لا يكون حيي. هو هذا المثلي هو الضعيف، هو حقيقة الذي يرتكب الحقارة والرذيلة والخنة والفجور، ويجب أن يكون الرجل رجل وتكون المرأة امرأة. ولذلك على الشاب أن يكون قويا، إذا رأى مثل هذا المثلي يجب عليه أن يشد عليه في الكلام، وأن يتحاور معه بحوار علمي يناقشه. ولذلك هم يتهربون، لا يعطونك الفرصة، يتهرب يقول لك أنا حر، يا أخي هذه حرية شخصية. لو إذا وجد منك الحجة القوية يهرب منك، لا يستطيع أن يقف، لأن حجته أصلا واهية. فعلى الشباب أن يتقوا الله عز وجل ويبينوا ويوضحوا ويأمروا بالمعروف والنهي عن المنكر بالتي هي أحسن، وقد تكون التي هي أحسن الشدة أحيانا على الشاب، وخصوصا الذي كان مستقيما ملتزما بدينه كيف ينتكس والعياذ بالله، نسأل الله العافية والسلامة. للحديث بقية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحو العلا سيروا شباب الأمة، وتكاتفوا ليلوح فجر أجمل، وتسابقوا للمكرمات وحلقوا بسمائنا ضرا وخيرا أمنوا.